بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم مع حلقة جديدة من برنامج ببساطة. النهاردة هنتكلم عن قانون من أعظم قوانين في الدنيا، وهو الحديث القدسي المعروف، قول الحق سبحانه وتعالى: أنا عند ظن عبدي بي، فإن ظن بي خيرا فله، وإن ظن بي شرا فله. وشفت بقى مؤلفات وكتب وعلماء ال life coaching وعلماء التنمية البشرية وعلماء النفس وناس كتير قوي اتكلمت على ان اللي انت بتتوقعه بتشوفه. عقلك لو بيتوقع الشر هيشوفه. فاحسن الظن في الله ستجد كل الخير. ثق في نفسك واحسن الظن في نفسك ستجد كل الخير. عود نفسك ودرب نفسك ان يكون عندك عقل ايجابي وبيفكر في كل خير، واي حاجة بتصيبه من شر يقول قدر الله ما شاء فعل، إنا لله وإنا إليه راجعون. لو قلت عكس ذلك هيعود عليك بالشر. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك رب وأتوب.